أهلا وسهلا. اسمي آريان، وهذه مغامرتي في أردن، في ألف سين ميم را. بمزة، بس هلا أنا مريض وفي مستشفى، لا عندك بحكي صوتي العادي، بس ما في مشكلة. هلا هذا الطريق الوادي رام. صديقتي جديدا سوزان بمزة كتير، وإحنا كلنا ضحكنا. إحنا ركبنا الجمل، وأيلين كنتي كتير مبسوطة. لما رحنا على وادي رام كيفت على ترقيص على الجمل. في التسع بعد الرقص أنا شربت حوالي سكرتين وحليب جمل. شفت جمال والسيارات بتسابحوا حوالين علبة سباق. حاولت أدور إلى الجن بالبتراء. الألم أردني جميل. يسعد ربك ميا. أنا وأصدقاء رحنا العقبة. في عقبة عرفت إنه الناس البيض عايشين الحرام. Oh. I thought that. Oh. Okay. لما كنت مع أخونا ضحكت زي ما كنت أضحك بطفولتي. بس نفس الشيء طفولتي. أصحابي جرحوا قلبي. بعد سفر الريف من صوت مع خال أردني. أنا وخالي هاني سكنا كل الريف. بدي أسكن مع الماس بدون الماس. أحيانا نلاقي أصحابه في الريف، هم يحكي بدون لهجة مدينة. إحنا نحكي بالسياسية وأديان الإسلام والمسيحية ويهودية. وأحيانا جبت أصدقائي من مدرسة. خالي أردني، عندك مختلف ومهم على الدنيا، وهو بحب بمزة. في نهاية كل يوم إحنا أكلنا في طاولات في نهر صغير. مرة رحت قطاف زيتون مع مدرسة. صديقتي سيدني رمت على زملائها في الصف، والآن كنت جوان. في الشهر 10 أنا سافرت على لبنان. وأنا في الباص
التقيت بشاب برازيلي شقفة اسمه رافائيل. handwriting from the Quran and في المساء راحت الديسكو BO18 مع هو يا حبيبي. ثاني يوم خريت أحلى وما شفت رافائيل مرة تانية. أنا مبسوط. أنا الشمس. أنا الأشجار. عرس الرب كانت مختلفة شيء في حياتي. الهوى رجعني إلى طفولتي. لما زرت الكنيسة فهمت ليش في ناس ملحدين. إلي ذكريات كتير حلوة في بيروت. راحت على الشط وشخت بالبحر. السلامة لبنان، يعطيك العافية. هذا مسجد قريب بيتي. صاحبتي ندى عملت خطط معي أنا وريا مشان ننزل البحر الميت. قلتك الميس وعمر يا غصين البال. How they dance to the شربنا عرق وسمعنا أغاني وسبحنا وإحنا سكرانين. Some dance to forget. بس إنسان لك بالعمل. حد بيتي أردني. إنسان في عنده شغلات قضايا اللي عنده قضايا مش هل بيتي مكان وين أنا بشوف السما نادرا؟ مرتين في أسبوع رحت الصف هيب هوب. صاحبت كثير ناس في الاستوديو الرقص وأحيانا رقصت خارج الاستوديو. أحب رحلة الرقص دائما في حلفة. أحيانا رقصنا بالكافي باريس الثلاثة وإحنا رحنا إلى برانش في السبت. في حفلات هالوين أنا صاحبت ثلاثة أصدقاء رايا روان وابتهال. هنا ساوين بيكنيك قريب أمان وين إحنا قنيت وبمسة. ما أنا درست معلب شدة من أسرتي. أنا مبسوطة شركة هذا معلم. وبعدين في البيت قراية طبخنا عشاء مع أمها. الأكل كان زاكي. أنا شاكر للموسيقى اللي جلبوها إلى حياتي وأدركت أن هناك الكثير من الأماكن التي أمتن لها.
مع السلامة أمان. شوكس كتير.